ربما تابعتم على مدى الفترة الماضية الاختيارات التي كانت أو البرومو الذي كان يأتي في ختام كل فقرة ننتقل منها إلى فاصل في برنامج الملعب. هذه هي الفقرة الجديدة التي نقدمها ستار الملعب، والتي تعنى باختيارات الجمهور والتصويت لأبرز الجوانب التي من الممكن أن نطرح من هو أفضل الهدافين أو أبرز الهدافين أو اللاعب النجم في الهدافين. بعد ذلك سنصل لمن هو الفريق الذي يعتبر هو الأميز باختيار الجماهير. الجمهور الأميز سيكون بعد ذلك. ننطلق في أشياء كثيرة من هذا. هناك جهد ميداني يبذل لجمع أصوات عديدة من أجل منح من هو أفضل الاختيارات التي منحت. بعد ذلك تخرج لنا النتيجة بالنسبة من 100. طبعا لدينا 100 صوت تصوت على من هو نجم الهدافين، وهي الفقرة التي اليوم نتعرف على من حاز على المركز الأول فيها. نتائج الاستفتاء التي جاءت لهذا الأسبوع لنجم الهدافين جاءت لمصلحة ناصر الشمراني مهاجم نادي الشباب. نتابع النسبة. كانت المنافسة كبيرة بينه وبين فيكتور سيموس لاعب ومهاجم الأهلي، والفارق ضئيل جدا. ناصر الشمراني مهاجم الشباب بنسبة 26% حاز على أن يكون أفضل هداف في دوري زين حتى الآن. فيكتور سيموس بنسبة 25% ثانيا. عماد الحوسني من الأهلي بنسبة 19% ثالثا. نايف هزازي في المركز الرابع بنسبة 13%. ومحمد الشلهوب خامسا ثم ب10%. ثم بعد ذلك إذا بقية الأسماء في المركز السادس محمد السهلاوي من النصر ب3%. سابعا العربي لاعب الهلال ب2%. ثم عبد العزيز الدوسري من الهلال وويلهامسون من الهلال. ناصر الشمراني الذي حاز على أفضلية أو نجومية الهدافين في الجولات الماضية. نتابع أبرز المعلومات التي رصدت عنه كمهاجم وواحد من الأسماء التي عرفت في الكرة السعودية. بدأ لاعبا في نادي الوحدة بمكة المكرمة. عام 2006 أعير لنادي الشباب. 2007 انتقل للنادي بقيمة 13 مليون ريال. حقق هداف الدوري السعودي ل3 مرات. هداف الدوري عام 2007 ب18 هدف. ثم بعد ذلك في 2008 ثم 2010 لعب في أكثر من مناسبة قارية مع المنتخب السعودي. ألف مبروك لناصر الشمراني. مؤكد أن المنافسة كانت ساخنة وقوية ومثيرة بينه وبين المهاجم فيكتور سيموس مهاجم الأهلي. سريعا صالح الصالح، كيف تعلق؟ والله أعتقد استفتاء في مكانه. ناصر يستحق، ويكفيه أنه الآن حاليا ثاني أفضل هداف في تاريخ الدوري السعودي منذ بدايته بعد المهاجم الكبير ماجد عبد الله. اعتبار أن ماجد حقق 6 مرات، ناصر الشمراني 3 مرات، وقادر على أن يحقق الرابعة والخامسة، وقد يعني يسعفه الوقت أنه يكسر رقم ماجد رغم صعوبته. لكن أعتقد أنه وجوده في هالسن وفي نادي كبير مثل الشباب وتحطيم الأرقام، نعتقد أنه لقب أو تصويت مستحق لنجم حقيقي وهداف لا يتكرر الفترة الحالية. أستاذ أحمد، أنت رجل خبير أيضا في متابعة مثل هذه الأمور، لا أدري كيف تعلق أولا؟ لا، أعتقد أن النصر يستاهل من دون أدنى شك، بس أنا لي ملاحظة واحدة على الاستفتاء إذا تسمح لي. نعم تفضل. ظهر في الاستفتاء كلمة الدوسري الهلال. إحنا عندنا سالم الدوسري وعبد العزيز، فما أعرف أنتم تقصدوا سالم أو عبد العزيز. لا، أنا قلت عبد العزيز الدوسري. إيه بس لأني سألت نفس السؤال هذا للزملاء القائمين على إعداد هذا الاستفتاء قبل الحلقة، قالوا لي عبد العزيز الدوسري. لا، هو جهد حقيقة مثير وجهد يعني، واعتقد انه بيضفي نوع من التنافسية حتى على شاشة التلفزيون بين اللاعبين ان شاء الله. وفي الفترة القادمة ستتابعون استفتاءات مماثلة عن افضل فريق، عن افضل مدافع، عن افضل جمهور، ثم بعد ذلك سنواصل في بقية الجوانب. ايضا منافسة ساخنة بين ناصر الشمراني وفيكتور سيموس. فيكتور يتصدر، وناصر وايضا عماد الحوسني الان يقترب كثيرا
أستاذ أحمد، لمصلحة المشاهد أكيد أن يكون مهاجم الشباب وثنائي الهجوم الأهلاوي والفريقان الشباب والأهلي في منافسة مستمرة. والله أنا أعتقد لو خيرت أي من اللاعبين البطولة الدوري أم هداف الدوري أهم بالنسبة لك، أعتقد أنه بالتأكيد سيكون سعيد أنه يكون عنده بطولة الدوري بالنسبة لفريقه. لكن أنا أعتقد أنه الفريقين أو اللاعبين الثلاثة مهيئين لزيادة الغلة، واعتقد انه ناصر وفيكتور، مشكلة ناصر انه الحقيقة بيعتمد كلية على خط الوسط، لكن فيكتور عنده الحقيقة دعم من خط الوسط ومن عماد الحسني اللي هو بينافس معاه على الهداف. وهذه ميزة قد لا تكون موجودة في كثير من الأندية، انه يكون في لاعب هداف وفي نفس الوقت صانع اهداف لزميله لو لاحظنا يعني اهداف فيكتور اكثرها ان لم يكن معظمها يعني كانت من صناعة عماد. حتى في الايام اللي توقف فيها عماد عن التسجيل كانت مهمته جميلة جدا في صناعة اهداف لسيموس. صحيح، هو يبدو دور متبادل بين هذا الثنائي الاهلاوي. صالح، أنا أعتقد أنه الدويتو الأجمل الآن في الدوري السعودي وجود عماد الحسني مع فيكتور، وأنا أعتقد أنه يكرر تجربة ليست بعيدة، تجربة بوسكاب وتونيريو مع النصر عندما كان هداف الدوري تونيريو وصيفه بوسكاب، كان في موسم وحيد ونفس الآلية، قضية وجود دويتو فني جميل يعني. ناصر الشمراني بعد حصوله على هذا الاستفتاء مؤكد الإعداد قدم له هذا الإهداف. هذا الشباب ولا السلام، مكالمة جديدة والفاتورة تحسب ولسه الحسابة تحسب. الله عليك يا زلزال، الله عليك يا نجم الشباب. يستحق ناصر الشمراني. نعدكم أنه في كل أسبوع في مثل هذا الموعد يوم الخميس ستكون هذه الفقرة موجودة ومتابعة ومستمرة في هذا البرنامج. سنخصص دائما الجزء الأخير لهذه الفقرة.